السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة باب كندا. كيف غتشوفوا في هذه الحلقة غادي نكملوا في المشوار. غادي نتكلم لكم على مقاطعة تاهي من أجمل المقاطعات كيف كتشوفوا في الصور. عندها برنامج للدخول السريع، وعندها برنامج للعمال الأكفاء، العمال أصحاب الخبرات. كتشجع هذه المقاطعة الناس باش تاهم يدخلوا، ولكن دائما الناس كيستوفيو الشروط الأساسية باش يهاجروا لهذه المقاطعة والمقاطعات الآخرين. ما كيطلبوش شروط صعبة تعجيزية، سي سور كيطلبوا بعض الشروط، ولكن مقارنة مع كيبيك ولا أونتاريو شروطها أسهل منهم. تابعوا معايا في الحلقة، غادي تشوفوا شنو هما الإجراءات كيفاش كيطلبوا الشروط وكيفاش ممكن الإنسان يقدم عليها باش يحصل على عقد عمل أو الإقامة الدائمة صحاب لونطري إكسبريس أو الدراسة. ولكن كنوجه لأكثرية الناس صحاب عقود العمل أو لونطري إكسبريس. تابعوا معايا الحلقة، الله يخليكم. من جديد في هذه الحلقة كنشكر الجميع من أي بلد بدون استثناء اللي كيتابعوا هذه الحلقات واللي عندهم مشوار وعندهم الرغبة في الهجرة إلى كندا. مرحبا بكم وشكرا لكم. دائما الله يخليكم راجعوا الحلقات السابقة لأن فيها مواضيع مهمة جدا على المقاطعات، بحال المقاطعات ديال تاغ نار ويست وديال نونافيوت هي مهمة جدا وما كيطلبوش شروط تعزيزية. راجعوا الحلقات وشوفوا الشروط وتسجلوا. في هذه الحلقة غادي نتكلم لكم على واحد المقاطعة هي جميلة بمعنى الكلمة كيف شفتوا في الصور، ألا وهي مقاطعة نوفيل إيكوس. علاش غنتكلم عليها؟ لأن حتى كتعرف خصائص في اليد العاملة، كتعرف خصائص في نقص البشر، يعني الأفراد والأسر باش يستقروا فيها، لأن ما كيمشيوش لها المهاجرون بأعداد كبيرة. والله يخليكم أو ميم طون خاص الناس دائما اللي كتسمع هاد الحلقات تكون فيها بعض الشروط، ضروري تكون فيها واحد الشروط. و ميم طون راه مشوار الهجرة إلى كندا ماشي حلم. أنا ضد هاد الكلمة، ضد هاد الفكرة ديال الناس، راه ماشي حلم، هذا مشوار، هذا برنامج مشوار تغيير الحياة، تغيير المكان من بلد إلى بلد آخر، لأنه كيبقى بلد كجميع البلدان، فيه المساوئ وفيه الإيجابيات. نعم كاين إيجابيات أكثر، ولكن ليس بالجنة الموعودة. الله يخليكم باش نتفاهموا في هذه النقطة هذه كنشجعكم، وماشي بديك الطريقة اللي كتعرفوا أنها راه صعيبة وراه نو، خص تكون فيك شروط متوفرة سيتو. يعني بهذا المعنى هذه شنو هما الشروط؟ اللغة، تجربة العمل والخبرة سيتو. يعني ماشي شروط تعجيزية. كاين شي ناس الله يخليكم كيبغيو يصوروا ان راه شي حاجه ربما بالنسبه لهم هما كتبان لهم راه حلم وكتبان لهم راه صعيبه. نو، ما صعيباش. اللي عندك العزيمه وبغيتي توصل الهدف ديالك خصك تخدم عليه. بهذا المعنى علاش كنوجهكم، كنخاطبكم بهذا الاسلوب وكنعطيكم هذه الطريقه باش توصلوا للهدف ديالكم بلا ما يصعبوا عليكم دوك الحاجز النفسي. حيدوا الحاجز النفسي، نسوه. الانسان خصو يعمل لي بروميي با كيف كنقولوا، ديروا المجهود وديروا الطريقه وتوجدوا الدوسي ديالكم. هذه هي الطريقه، لان الاكثريه ديال الناس كيتكلموا في اليوتيوب ولا في الفيسبوك، سيرتو اليوتيوب اغلبيتهم ما غاديش نعمم راه ما جاوش بكفاءات، جاو على طريق الزواج، يعني بلا ما يتكلموا في هذه المواضيع كثيرا. لان ملي كتجي على طريق الزواج كيطلبوا لك عقد الزواج شي واخا ما تكونش لا تفقه في اللغه، لا حرف لا الف ولا باء، تدخل مباشره الى كندا. يعني ما تكلمش مواضيع ديال لونطري اكسبريس وديال لي ميتي كاليفي ولي ديبلوم انت ما كتعرفش في هذا الشيء. بعض، انا لا اعمم، البعض منهم كيبغيو يبينوا لكم راه كندا صعيبه، كانه راه تخليها بصيفتو وحاصل على الماستر ولا حاصل على الدكتوراه. كذوب. دخلوا في الموضوع الله يخليكم. درت لكم هذه المقدمه باش ما الحاجز النفسي، لعبوا الحاجز النفسي الله يخليكم. نوفيل إيكوس، هذه نوفيل إيكوس غادي نكبرها باش تشوفوها مزيان. اش كطلب؟ دائما ما غاديش نطول، كنعطيكم نبذه على المقاطعه اشنا هي، واحد اللمحه سريعه. ولكن نتوما علاش كنخلي لكم الروابط لي ليان دو لينك بالنسبه للدول العربيين كيسمعوني، الرابط لينك لي ليان باش نتوما تكملوا الاجراء من عندكم. انا كنشرح لكم مبسط وسريع، سينو راه الفيديو غادي نوليو في 30 دقيقه ولا 40. شوفوا معايا اش كيطلبوا هنا. افوار اوفر دومبلوا، وي بيرمانون. بالنسبه للدول العربيه عقد عمل يكون عندك. تقول لي كيفاش غادي نديروا عقد عمل؟
وغادي نوريك كيفاش غادي نشرح لكم الطريقه باش تبحثوا على عقد عمل. وشوفوا هنا بالنسبه ل ايد انفيرميير، مساعده فرمليه، مساعده انفيرميير، ممرضه، ممرضون، سوانيون، سوانيون بريبوزيو بينفسيا، هادو كنتكلم عليهم دائما مطلوبين مطلوبين مطلوبين. وهادو باغي انت شوفوا صحاب ترونسبور، سائقين ولي كونديكتور، سائقين حافلات وسائقين الشاحنات، ها هم حاطينهم هما الاولين ايميغراسيون نيفو لوكاس وي طالبين. ولكن شنو هادي؟ ميسي بروفيسيون اون دوموند، اقبال كبير، طلب كبير. كنجاوب الناس متشائمون ظلاميون اللي كيبغي يأسوا الناس، ربما كيبغيو كندا تبقى ليهم بوحدهم، ولا ربما ماشي سوء النيه، ولا كيبغيو كندا زعما كاين ما تعمرش، ربما هاد الفكره ديالهم الله يهديهم. انا كنعطيكم طريقه اخرى الا هي هو التفاؤل، ولكن دائما بالشروط، وتحيدوا الحاجز النفسي، وتحيدوا داك الافكار الظلاميه، افكار اللي الانسان جاي بزواج وكيتكلم في اليوتيوب، حيدوا ديك الافكار ديالو، لانه هو راه جاب عقد زواج ما جاش بكفاءات. شوفوا هنا لاج افوار اونتر 21 و 55 سيناش، دائما شوفوا يعني حتى 55 عام، ولا راحتوا المقاطعه قبل كانت طالبات 59 سنه، هادو من 21 حتى 55. يعني كيبيك واونتاريو نو 35 40 با بلوس، يعني بالنسبه للدول العربيه سمعوني 55. وهذه راه كتكلم الانجليزيه 80% وكتكلم فرنسيه 20 ولا نقولوا 30%، يعني اللغتين مقبولين بجوجكم تقدروا تابليكو فيهم، حيت كتجيني تساؤلات من دول عربيه كمصر ولا العراق ولا هذه ممكن. وي الانجليزيه مقاطعات تقدروا تقدموا فيهم، انا كنعمل بالفرنسيه ولكن تقدروا تعملوها اون اونغلي بالانجليزيه. ديبلوم ديتيود سكوندير هو الباك نيفو باك سكوندير، ملي كتسمعوا في كندا دائما كنكررها باش ماشي ماستر، هذه نيفو باك سكوندير. افوغ لا فورماسيون، هادشي راه اون ميم طون كنبسط لكم، راه ما طالبينش الدكتوراه ولا الماستر ولا الاجازه في البيوشيمي ولا جيولوجي، نو. شوف ايتود سكوندير سيزيام اني الباك، سي سا هو هذا السكوندير. طابيوه في جوجل، وانا كنقول لكم اش كاين في القانون هنا ديال كندا، عارف اش كنقول. افوغ لا فورماسيون اي لا كومبيتونس لاغريمون نيسيسير بور لومبلوا، يعني تكون عندك تجربه دائما كنقول لكم خص تكون عندكم واحد عام تجربه، ما نكرروش نفس ديمونطري فوتر اكسبير هادي ديمونطري، هذا هو المهم عندي. ديمونطري فوتر كومبيتونس لينغويستيك كومبيتون او كريتير دو نيفو 4. الدول العربيه نيفو 4 نيفو ليفل، بالانجلي كتفهموني 4، يعني 4. العربيه راني نسيت عليها المرحله ولا بون المستوى، سي سا المستوى 4 في لا كومبيتونس لينغويستيك. الناس اللي متابعين الحلقات تقولوا 4 كيفاش هادو 4؟ الاخرين كيطلبوا كيباك كتبدا من 7 مينيموم، خص تكون عندك 7. اونتاريو 7، هادو نيفو 4. هي مزيان شوفوها. NCLS, même c'est leur langue maternelle et l'anglais ou le français. وي واخا تكون انجليزي ولا تكون فرنسي من بلجيكا ولا فرنسا ولا اي حاجه، ولا من المغرب عربي راك قريتي درتي خاص تكون عندك نيفو 4 مينيموم. هيا ماتيرنال، وراه ماشي دايرينها، قال لك سواء اما بالانجليزيه او الفرنسيه، ونيفو 4 ما تلقاوهاش في مقاطعه اخرين. جوج المقاطعات اللي عطيتكم الاخرين ما كيطلبوش تيست لينغويستيك، ما كيطلبوش اختبار اللغه، هذه باغا 4. الوغ يعني كنجاوب الناس اللي عندهم مشكل في اللغه، ديروا اختبار وشوفوا اش عندكم. ديمونطري كو فوزافي لي ريسورس فونونسيير، هذه بون كيطلبوها سيرتو الناس نسحاب. بغيت نفرق واحد القضيه، الناس صحاب لونطري اكسبريس، ربما حيت كتجيني تساؤلات هذه هاد لي ريسورس فينونسيير لو سوي، راه في بعض المقاطعات كيطلبوهم، بعض المقاطعات ما كيطلبوهمش، بحال هذه طالبينهم. ولكن راه كتهم الناس صحاب لونطري اكسبريس، صحاب عقد عمل، جاك اوفر دومبلوا، ما كتهمكش هذه. سي سور خصها تكون عندك شويه الفلوس باش تكونوا واقعيين، غادي تجيب $0، خصها تكون عندك شويه الفلوس باش تحرك، باش يعني باش ديك الاسبوع الاول شي حاجه خصها تكون عندك. ولكن ما كيطلبوش لك داك الشرط ديال 7000 ولا 8000 اورو، 8000 دولار امريكان بالنسبه للدول العربيه كيسمعوا. هذا الشرط لا ينطوي على
صحاب عقود العمل باش ما يخلوكمش ما تمشوش في هذا الاتجاه، لان عقد العمل راه المشغل هو اللي كيتكفل بك. تسمعوا مزيان، المشغل الشركه هي اللي كتكفل بك، هي المسؤوله عليك، ماشي كتخلص عليك. نو، ملي كتدخل، لان اسبوع كتبدا العمل تقريبا، اسبوع جوج الاسابيع كتبدا العمل ديالك، على ما خديتي لاسيرونس وداك الشيء، ارقام لاسيرونس سوسيال وداك الشيء ما ندخلوش فيه، ولكن اسبوعين كتبدا كتشتغل، اسبوعين بعد 4 الاسابيع كيعطوك الصالير ديالك. اما صحاب لونطري اكسبريس خاصهم هادي، حيت كيدخلوا كيتسناو ينتظرون كيفاش غادي خصو باش ياكل ويشرب، والمأكل المشرب وداك الشيء. كيقدر ما كيخدم على 6 شهور، كاين اللي كيقدر ما يقدر يلقى شغل على سنه. هادو صحاب لونطري اكسبريس ريزيدون بيرمانون. كاين فرق، هادي صحاب العقد العمل لا تنجلي، لا الشرط ما كيدوش عليكم ديال الفلوس. كومون بريزونتي اون دوموند، فير اون دوموند اون لين، غادي تجيو ليها دوموند اون لين ايميغرون نيفو لي كاس. هادي غتطلب لكم 60 دقيقه، بروغرام دو كونديدا نوفيل ايكوس، نوفيل ايتاب سوميسيون دو لا دوموند. هادو اش غادي دير كونت، غادير الفورميلار تعمرو، يعني تملؤوا، تامبريمي كوبي باش تبقى عندك تعقل اش كتبتي دائما، ان تعقل تفتكر اش عندك المعلومات اللي عطيتي. لي بياس جوانت يعني جميع الوثائق اللي عندك يكونوا اسيرمونتي، مصادق عليهم ويكونوا عندك قدامك. جواني لي بياس جوستيفيكاتيف غادي تدخلهم تسكانيهم. envoyer attendre recevoir notre réponse. Il nous faille jusqu'à 3 mois au plus pour examiner votre demande. هادو ملي كتصيفط ليهم ترسل ليهم لا دوموند ديالك كتقدر تشد لك 3 موا. طون موين بور رومبلي 3 موا باش يجاوبوك. موا غادي تشوفوا هادشي كيفاش غادي ندخلوا ليه. طون موين بور رومبلير لا دوموند خصك 60 دقيقه. وي 60 دقيقه. سي vous avez des questions ولا عندكم شي تساؤلات ممكن ترسلوا لهم على طريق البريد الالكتروني novoscotia.ca. هذه ديريكتومون غوفرنمون نوفوسكوتيا، نوفوسكوتيا en anglais وفرنسي نوفيل ايكوس، مقاطعه من اجمل المقاطعات. فير ان دوموند 60 دقيقه، يعني خص تكون عندك تكون موجود، تكون كونسونطري. هي نوفوسكوتيا. Service en ligne, accès 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, facile et sécuritaire. Oh, nous sommes en train d'améliorer le système. Chez Mekiamnash, continuons en anglais précédent. Nas Abdou al-Arabia, Rakin en anglais, mais qui maîtrise la langue anglaise. Précédent. أنا ما غاديش ندخل في هذا، لأن عارفين دائما هذا موقع حكومي، ما عنديش حق ندخل فيه نسجل، لأن غادي ندخل فيه بيانات وكنشهد به. إذا هذا كيهمكم نتوما. غنخلي لكم الرابط ديالو كيفاش ديروا لا دوموند. ولكن بالنسبه للناس كيف قلت في المقدمه، بالنسبه للناس اللي باغيين يديروا يحصلوا على عقد عمل، هنا راه كاين كلشي. صحاب لونطري اكسبريس كلشي كيف ما بغيتو. صحاب عقد عمل غتقول لي كيفاش غادي نديروا عقد عمل باش ندخلوا في هذا، حيت اللي عندك عقد عمل غادي تكون اوتوماتيكمون بريوريتير، عندك اسبقيه باش تدخل، سيرتو في هاد لي ميسي لي بروفيسيون اللي مطلوبين. غادي تجيو دائما غيشي امبلوا، ها هو غتكونوا مسجلين فيه، كنركز عليه وي، حيت غوفرنمونطال، وراه السيت ديالهم هما كيديوك، هما هاد السيت ديال الغوفرنمون كتشوفوا معايا. نوفوسكوتيا ها هو. Les employeurs doivent offrir un salaire concurrentiel pour les postes, les niveaux compétences. شوف الغوفرنمون دو نوفو سكوتيا كتقول لك شوف كليك ايسي باش تاخذ عقد عمل. شوف انا يديني ها هو فين داني غيشي امبلوا اللي كنركز عليه دائما، ها هو تروفي لي ايسي. شفتوا في الحلقه السابقه داك المغربي، وشفتوا الحلقه السابقه داك الجزائري، فرنسيين، دول عربيه. قال لي ابليكي شيف اوفر دومبلوا. شوفوا 76,000 وظيفه غوفرنمونطال، غادي تكون مسجل فيه، تكون مدخل الامور ديالك، وغادي دير تجيو هنا، ما غاديش ترجع له شيرشور دومبلوا، وغادي تدخل المعلومات ديالك باش تابليكي على النوفو سكوتيا. كمثال بون انسكريفو ماتنون، جو فو با مو كونيكتي. باش نوريكم مثال، اهو trouver un emploi.
كتكليكو بحال هكا. ملي كتكونوا مسجلين ديروا نفس الطريقه، شيرشي ولا افونسي ولا جيملاج صحاب هادشي كله ما غاديش ندخل له باش ما نطولوش. كونسيبتور انا دخلت له، درت كويزيني على شين بيتزا. هادشي راه في نوفو سكوتيا، هي 14 15 $. كاين شي ناس كيسولوني اد دو مانتيان دوميسيل، ناس مساعدين اللي كنتكلم عليهم في المنازل، مساعدين العائلات لان عندهم ظروف ديال العجزه، عندهم مشاكل، كاين الناس اللي عندهم امراض كيبغيو مساعد، واخا ما تكونش ممرض ولا ما تكونش ما عندكش هذا، كتكون عا مساعد يعني كوم كيفاش كنقولوا اون فام دو فوايي ولا نوم دو فوايي ولا شي حاجه بالفرنسيه، ولا هاوس كيبين بالانجلي. المهم كتساعد، ماشي بالضروره دير لي ميناج، ولكن نو كتساعد هاد الناس. كيفاش كتكليكي على سيبوزون انت عندك السي في ديالك، السيره المهنيه موجوده، كتكليكي عليه بحال هكا. شوفوا فيكتوريا هادو دوري فيكس او كونطرا ا طون بلان، هي دي كونطرا بوست فاكون فيريفي. هذا راه الكيشي يعني ابروفا، غتقراو علو بلون بلون شنو هو هادشي، شحال خصك هادي تكون تهز 23 كيلو. ادولت بيبليك سيبلي سي ادولت فام يعني بون. هادو الشروط فوار كومون بوستيلي بحال هكا غادي، ولكن خصكم ديجا تكونوا انسكري يعني مسجلين باغ كوريال. تكليكي على الكوريال، شوف داني الكوريال ديالي وغادي ديروا انسيري فوت سي في هنا، جيبوه وديروا لوبجي انفويي، سي تو. بحال هكا غادي تعملوا بالنسبه للناس اللي بغا يقدموا على مني تكون مسجل وتقدم بحال هكا باش تحصل على عقد عمل. هذه اسهل ما يكون، ولكن بالشروط تكون عندك الشروط ديالك في هذه المقاطعه اللي طالبه يد عامله، طالبه نيفو لينغويستيك 4 يعني ماشي شروط تعجيزيه. كنتمنى لكم الخير، دعموا القناه، لايك، شكرا لكم والى حلقه قادمه ان شاء الله.